अच्छा कलिमा ये बोलो, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अशहदु अन्न अलियन व अशहदु अन्न अलियन वसीय्यु रसूलिल्लाह वसीय्यु रसूलुल्लाह व खलीफतुहु बिला फस्ल व खलीफतुहु बिला फस्ल व अशहदु अन्न وأشهد أن फातिमत الزهراء فاطمة الزهراء सय्यदतु निसाइल आलमीन سيدة النساء العالمين وأشهد أن الحسن وأشهد أن حسن والحسين والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي وحسن بن علي والحجة المنتظر المهدي وحجة المنتظر المهدي حجج الله حجج الله وأولياء الله وأولياء الله وخلفاء رسول الله وخلفاء رسول الله وخلفاء الله وخلفاء الله على جميع خلقه على جميع خلقه. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. مبارك هو أهل بيت